Salut tout le monde. Donc تلاقينا في هذا الابيزود الجديدة الابيزود 10. غتكون هذه آخر فيديو نديرو بالنسبة للكور ديال الجبر. اليوم غادي نتعرفو على واحد نتعرفو على واحد الميثود اللي هي ليليميناسيون دو غوس جوردون. دونك قبل ما غاديش ندخلو في التفاصيل ديال الكور يعني نعطي واحد النبذة على هذا ليليميناسيون هادي، على التاريخ ديالها وكيفاش جات. وغادي عاد غادي نديرو الكود ديالنا وغنديرو فيه دي زيكزامبل ان شاء الله. دونك هاد الطريقة ديال ليليميناسيون دو غوش جوردون عرفت لدى علماء الرياضيات الصينيين في القرن الأول الميلادي، وتمت الإشارة إليه في واحد الكتاب الصيني كان سميتو الفصول التسعة للفنون الرياضية ديالنا في شابيتر سيغ لارت ماتيماتيك. المهم تقدروا تسمعوا ليليميناسيون دو غوس جوردون اولا ميثود دو غوس جوردون اولا تقدروا تسمعوا ميثود دو بيفو دو غوس، يعني راه نفس الشيء. راه ليليميناسيون دو غوس جوردون هي نيت ميثود دو غوس جوردون هي نيت ميثود دو بيفو دو غوس. داكوغ. المهم قلنا بلي هي تعرفت في القرن الاول الميلادي في الصين، وفي أوروبا تم اكتشاف هذه الطريقة وتقديمها على شكل حديث. يعني كانت في الأول غير على شكل هضرة، تقدمت على شكل هضرة وصافي، ما كانش دي سامبول ماتيماتيك وهادشي هذا، كان غير على شكل هضرة. داكوغ. المهم وفي عام 1810 جا واحد العالم الألماني اللي هو جون كارل فريدريش غوس بطريقة من المربعات الصغرى. يعني كان في واحد الكتاب يدرس حركة الكويكب فالس. يعني هذا العلم هذا قدم واحد الطريقة من المربعات الصغرى في كتاب يدرس حركة الكويكب فالس، ولكن ديك الساعة مازال يعني ما تفهمهاش مزيان. وفي عام 1888 واحد العالم آخر ألماني حتى هو اللي نشر واحد الكتاب على الجيوديسيا يحدد كيفية استخدام هذه الطريقة ديال جون كارل فريدريش غوس اللي هو ويلهيلم جوردن. المهم اللي نشر هذا الكتاب هذا حدد فيه كيفاش نستخدموا هذه الطريقة هذه، واعتمد تدوين مختلف، يعني مختلف قليلا وفصل فيه مزيان. وبفضل هذا الكتاب هذا انتشرت هذه الطريقة في جميع أنحاء الغرب، ولا دابا هذا الكتاب هذا كيتسمى، ولا هذه الطريقة هذه كتسمى ميثود دو غوس جوردن ولا ميثود دو بيفو دو غوس. دونك نتمنى تكونوا عرفتوا يعني منين جا هادشي هذا. دونك دابا غادي نمروا باش نديرو الكور ديالنا. هادشي هذا كان يعني غير نبدا باش صافي، يعني نبدا مسلية باش نعرفو منين جا هادشي هذا. Donc, l'élimination de Gauss-Jordan peut être utilisée pour inverser une matrice carrée s'il est inversée. يعني هاد l'élimination ديال Gauss-Jordan يمكن نستعملوها، يعني هي راه كتستعمل في بزاف ديال الحوايج هاد l'élimination هاد، ياك. يعني هي اصلا هي راه واحد الالغوريثم كنستعملوها بوغ ديتيرميني لي سوليسيون دان سيستيم ديكواسيون لينيير، يعني واحد النظام ولا بوغ ديتيرميني لو ران ديال ماتريس او بوغ كالكولي لانفيرس ديال ماتريس كاري انفيرسي. يعني هي دابا اللي غنخدمو هنايا، يعني هاد ليليميناسيون هادي نقدرو نستعملوها باش نحددو بها لانفيرس ديال واحد لا ماتريس كاري الا كانت هي انفيرسي. وهنايا ها هي الطريقة باش نخدمو. يعني تكون عندنا مثلا واحد لا ماتريس كاري A اللي هي A B C D E F G H I. Pour trouver A moins 1 اللي هي l'inverse, il faut générer la matrice augmentée. كنديرو هي واحد لا ماتريس اللي هي على لا ماتريس ايدونتيتي كوم سويت، يعني كنديرو بحال هكا. يعني على لا ماتريس على لا ماتريس ايدونتيتي، يعني كتكون لا ماتريس على اليسار ولا ماتريس ايدونتيتي على اليمين بحال هكا. وتنبقاو يعني تنديرو دي ميثود ولا المراحل دي زيتاب اللي غنشوفوهم دابا في دوز اكزومبل باش نفهمو مزيان حتى تنوصلو لهاد لا ماتريس هادي على هاد الشكل هذا. تكون لا ماتريس ايدونتيتي اغوش، ولا ماتريس اللي هي الانفيرس ديال لا ماتريس كتكون
ادغوط. يعني هاد لا ماتريس اللي حصلنا عليها هاد بي هادي اللي كتساوي هاد الشيء هذا راه هي لا ماتريس لانفيرس ديال لا ماتريس. دونك سي كلير غنديرو دوز زيكزومبل باش نفهمو مزيان هاد الشيء هذا، لانه شويه تيبغي شويه د التركيز، ولكن حاولوا يعني من هاد لي زيكزومبل هادو حاولوا تعاودوا. مثلا اللي ما فهمش يعاود الفيديو وفهم شويه عليك، يعني الطريقه راه بسيطه، بغات غير شويه ديال الوقت، وعطيها الوقت شويه باش تفهمها مزيان. دونك ليكزومبل الاول عندنا A une matrice carrée est égale à 1, 1, 1, 1, 0, moins 1, moins 1, moins 1, 0 et 1. Donc, هي الأولى كما قلنا كنديرو A على لا ماتريس إيدونتيتي اللي هي لا ماتريس A، هي لا ماتريس إيدونتيتي إي 3 هي هادي. دونك ليطاب اللي جاية اش غادي نديرو، يعني تنشدو عندنا هادو تنسميوهم دي ليني، يعني تنشدو هذا كله ان ليني تنسميو ال ان، هذا كله ان لين تنسميو ال دو، هذا كله ان لين ال 3 ياك. دابا اش غادي نديرو، خصنا نقلبو على هاد لا ماتريس هادي باش نخرجو فيها لا ماتريس ايدونتيتي اي 3، يعني يكون هنا واحد وهنا واحد وهنا واحد، وكلشي هنا يكونوا صفر، وهنا تكون عندنا اون ماتريس اخرى. اش غادي نديرو، يعني تنشوفو ال ان هي الاولى عندنا فيها واحد هنا ياك، يعني هذيك ما غاديش نحاولوا ما غاديش نغيروا فيها والو، تتبقى كما هي، ولكن هادو خص يكون عندنا هنا صفر وهنا صفر ياك، هنا صفر وهنا صفر. اش غادي نديرو، يعني ال جوج الى درنا حنا ال جوج ونقصنا منها ال واحد، راه غيكون عندنا هنا واحد ناقص واحد هي صفر، و ال ثلاثة ناقص ال واحد يعني واحد ناقص واحد غتكون حتى هي صفر، يعني بحال هنا. دونك غادي نشدو هاد الليني الثاني، يعني هاد الليني الثاني هو هذا، غنقصو منه الليني الاول، يعني كل واحد نقصو منه اللي فوق وكل واحد نقصو منه اللي فوق، وغنحطو النتيجه هنايا. ونفس الشيء بالنسبه ل ال 3. داكوغ. دونك اش غادي نديرو عاوتاني دابا، ها هما عندنا لي ليني كيما هما، يعني اشنو عندنا هنايا واحد وناقص واحد جوج ياك، يعني ناقص واحد نكونو قربنا شويه، ولكن هنايا عندنا جوج، يعني هذه خصها تكون واحد. اش غادي نديرو، يعني الا جينا نشوفو بلي راه هاد جوج ناقص واحد غتعطينا هي واحد، جوج ناقص واحد هي واحد. دونك اش غادي نديرو، غنشدو الليني ثلاثة غنقصو منها ليني جوج، ولكن اللين واحد وجوج غيبقاو كيما هما، هما عندنا هنايا، يعني اللين واحد وجوج كيبقاو كيما هما، واللين ثلاثة كنقصو منو ال جوج. داكوغ، يعني دونك هادو كلهم كل واحد تنقصو منو اللي فوق هنايا تنقصو منو ال جوج، يعني هنايا تتولي عندنا لا ماتريس الأخرى هي، وهنايا ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد، وهنا ناقص واحد وواحد زيرو زيرو، يعني باقي عندنا هاد ناقص واحد وهاد ناقص واحد وهاد الواحد هذا. الو يعني هادي كناخدو هادو كيما هي، كنحطو النتيجة ديال هادي هما لي ليني اللي عندنا واحد جوج تلاتة ياك. دونك اش كتساوي غنضربو في ناقص واحد، عندنا هنايا عندنا واحد ناقص واحد واحد ياك، غادي نضربو في ناقص واحد، غنضربو في ناقص واحد هنايا باش يبقى عندنا واحد، غنضربو ال جوج في ناقص واحد غتعطينا هي واحد واحد واحد، وهنا ناقص واحد وهنا ناقص واحد، يعني غير هاد الليني بوحدو تنضربو في ناقص واحد، والآخرين تنخليهم كيما هما. الو دابا عندنا هنايا واحد واحد واحد، اش غادي نديرو، يعني الا شفنا هنايا ناقص واحد وعندنا هنايا واحد، يعني غنديرو ال واحد زائد ال ثلاثة، يعني غنديرو هنايا غنشوفو صفر زائد واحد يبقى عندنا واحد هنا مزيان، صفر زائد صفر غتبقى عندنا صفر مزيان، واحد زائد ناقص واحد اللي هي واحد ناقص واحد غتولي صفر، يعني دونك مزيان. هنا غنديرو غادي نشدو ال واحد زائد ال ثلاثة، لو كان شدينا مثلا ال واحد نديرو ليها ال واحد زائد ال جوج مثلا، نديرو ال واحد زائد ال جوج ياك. غادي نشدو هنايا مثلا صفر زائد واحد غتبقى عندنا واحد مزيان، واحد زائد صفر غتولي واحد، يعني دونك ما خدامش. الوغ دونك ملي غادي نديرو عاوتاني غنشدو الاخرين، عندنا هنا ناقص واحد، يعني ناقص واحد خصنا شي حاجة أخرى، يعني غادي نزيدو عليها واحد باش تولي صفر، ناقص واحد خصنا نزيدو عليها واحد باش تولي صفر. دونك نشوفو إلا شدينا بالنسبة ل واحد، يعني نشوفو ال جوج نزيدو عليه ال واحد، يعني ناقص واحد نشوفو غير من هنا ناقص واحد زائد ناقص واحد، يعني عطينا ناقص جوج ما خداماش. نشوفو بالنسبة ل ثلاثة عطينا ناقص واحد زائد واحد صفر مزيانة، وهنايا واحد زائد صفر واحد مزيانة، صفر زائد صفر غتبقى صفر. دونك غنديرو ال جوج زائد ال ثلاثة، و ال ثلاثة غتبقى كما هي لأن عندنا صفر صفر واحد. دونك هنايا غنتحصلو، هنايا إلا جينا نشوفو غنلقاو بلي عندنا هنا لا ماتريس إي 3 ها هي
الى ماتريس ايدونتيتي. وهنايا لا ماتريس الاخرى اللي غتكون عندنا اللي تحصلنا عليها الماتريس الجديده. دونك A moins 1 est égal à 1, 1, 0, moins 1, moins 2, moins 1, 1, 1 et 1. دونك ها هي اللي يعني حاول تعاود هذا الفيديو هذا ليكزومبل هذا عاودو دقة دقة باش تفهم مزيان. يعني إلا جاك هادشي هذا شوية صعيب يعني عاود الفيديو وسير معايا دقة دقة. دونك غنديرو دوزيام اكزومبل ها هو soit b est égal à 1, 2, 4, 0, moins 1, 1, 2, 3 et 8. الوغ غنديرو نفس لي زيتاب اللي كنا درنا بالنسبة للبروميي اكزومبل وغادي نجاوبو عليه. دونك غادي نشوفو يعني بي على اضربها. هي الماتريس بو هي الماتريس ايدونتيتي. يعني عندنا ميم شوز، عندنا هنايا الليني واحد وهنا الليني جوج وهذا الليني تخوا. داكوغ. دونك الليني واحد عندنا هنايا واحد مزيان غنخليوه كيما هو. الليني جوج عندنا جوج، يعني شحال خصنا باش تولي صفر؟ يعني خصنا نقصو جوج. وإلا فين يعني اش غادي نديرو؟ غنديرو إل، يعني إل واحد راه ماغاديش نقيسو، عندنا هنا واحد مزيان. إل جوج خصنا نقصو جوج، يعني خصنا نقصو جوج ديال إل واحد، يعني غنضربو إل واحد في جوج وغنديرو إل جوج ناقص جوج إل واحد. وهنايا بالنسبة لإل تلاتة ربعة، يعني غادي نقصو ناقص ربعة إل واحد. داكوغ. ها هي. دونك عندنا إل واحد ها هي، و إل جوج غنقصو منو ناقص جوج، غنقصو منو جوج إل واحد، يعني غتعطينا جوج ناقص جوج، يعني غتعطينا صفر. و ناقص واحد ناقص جوج، يعني هنا ناقص واحد، عفوا ناقص واحد ناقص صفر، حيت غنضربو جوج في صفر غتعطينا صفر. ناقص واحد ناقص صفر غتبقى لنا هي ناقص واحد، وناقص واحد هنايا عندنا جوج غنضربوها في جوج غتعطينا ربعة، ياك؟ يعني غتولي عندنا تلاتة ناقص ربعة، يعني ناقص واحد. ونفس الشيء يعني هنايا غنضربو في جوج وغتولي عندنا صفر ناقص جوج، يعني ناقص جوج. هنايا غنضربو في جوج صفر، يعني واحد ناقص صفر تبقى واحد، وصفر ناقص صفر تبقى صفر. وهنايا بالنسبة لإل تلاتة ناقص ربعة إل واحد، نفس الشيء حتى هي بالنسبة لهادو كلهم. تنضربو إل واحد في ربعة وتنشدو هادو كل واحد تنقسمو منو اللي فوقو وتنحطو النتيجة. داكوغ. دابا عندنا هنايا إلا جينا نشوفو عندنا هنايا واحد ناقص واحد وهنايا صفر، يعني خاص تكون عندنا واحد، ياك؟ اش غادي نديرو؟ غادي نشدو هاد إل تلاتة هذا غنزيدو عليه إل جوج، ها هو إل تلاتة نزيدو عليه إل جوج وغنخليو إل واحد و إل جوج كيما هما. يعني النتيجة غادي تعطينا هي هادي، غتعطينا هي واحد ناقص واحد ناقص واحد، وهنا غتبقى عندنا جوج ناقص واحد، وهي واحد لا ماتريس أخرى تحصلنا عليها. دونك قربنا نوصلو. الوغ كتساوي لينا هي، غادي نضربوها، غنضربو إل جوج و إل تلاتة في ناقص واحد، كل واحد غنضربوه في ناقص واحد، وغتولي عندنا هنايا واحد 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 وجوج واحد إكسيتيرا. يعني ولا ماتريس الأخرى حتى هي عندنا هنا. يعني دابا شنو عندنا واحد واحد واحد، يعني بقاو لينا غير هادو خصهم يوليو صفر، ياك؟ يعني إل واحد هنايا جوج شحال خصنا نقصو منها؟ خصنا نقصو منها جوج. يعني إلا جينا نشوفو بالنسبة إلا جينا نشوفو غنضربوها غنقصو منها جوج إل تلاتة، هنا غنضربو في جوج غتولي عندنا ناقص جوج، وعندنا هنا صفر مزيان. يعني غادي نقصو منها جوج إل تلاتة، و إل جوج خص هادا يتحيد، يعني نقصو منو إل تلاتة. وحنا غادي نتحصلو على هاد لا ماتريس هادي، هي لا ماتريس ايدونتيتي، وهي لا ماتريس اللي هي لانفيرس ديال لا ماتريس بي اللي هي بي موان زان. داكوغ. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي زوكزومبل مزيان. اللي مفهمش يسول نعاودو، ماشي مشكل نعاودو نديرو دي زومبل. يعني راه باقي غادي نديرو فيديوهات ديال لي زيكزارسيس، وغنشوفو نقدرو نديرو حتى فيديوهات ديال لي زيكزام ان شاء الله. و المهم بون شونس. دونك نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.